صباح الخير، صباح اليوم المباركة. انا غادي ان شاء الله لصويره ومن بعد غادي نطلع ل Cap-Vert، نواحي ديال اكادير. ها هو الشيباني فايقنا باش يوصلنا. غادي بالعده والعتاد من اجل مواجهة الوحوش. Voilà، على سلامتنا. دابا راه في Cap-Vert، رحله صيد ان شاء الله تكون مزيانه. ولات كنجي مع الدراري، الخطرة هادي جيت بوحدي. منطقة كتبعد على الصويره تقريبا شي 130 كيلومتر، وكيبقى بيننا وبين اكادير 30 كيلومتر تقريبا. ها حنا ان شاء الله يكون خير. Cap-Vert ها هو ديال اكادير. الطريقة ديال البحث عن البوخو كما كتشوف، هذا هو بوزروك، يكون دوك البلايص مضلين، كضرب بشوية. شوف داكشي الصغير ما عندنا ما نديرو به. ها هي كيف ما كتشوفو. ها هو الطريقة ديالو طويصة. كاين تبارك الله كتلقى شي بيسات زوينين، واحد يضربها بشوية. هاد الحصيلة أخرى طلقوه يمشي بحالاتو باقي صغير كما كتشوفوا. طعم الدودة كما العادة. غنطلقو كصبر، ها هو هاي سمكة أخرى تاخذ إن شاء الله نفس المكان. هذه الثانية. هيا زين عادي، ها هو شريهم مليح، جاب الله ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم بارك ديالك. 6 كيلو هات انا تبارك الله صلى على النبي، تبارك الله صلى على النبي. دوده ريح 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 الشريف. مناظر جد جد جميلة. هذه الحصيلة خصيبة ديالي شوية فوق فوق شوية. السكنة ديالي بغتوش انا المعنات مسائل. ايه ها الحصيلة هاي كنشوي فيها، ما جبتش معايا الشوايه، ما ديبانيش ديبانيت. عود جديد يلا صيدتو، قال لي قسم الله. جو زوين بزاف. حنا بسم الله واصل الكيلو تقريبا. فرماج فرماج يا وليدي. وفرماج بسم الله، الصحة والراحة الخوت.